ده منقاره فاتح، ده منقاره فاتح شويه، ده منقاره غامق شويه. ده لونه اصفر، التاني مدي اللون برتقاني، ده اللون الاصفر اهو زي ما انتم شايفين كده. بصوا اهو، ده فرق البيور. ده البيور اهو، بصوا لونه مصفر قوي، لونه مصفر، والمنقار بتاعه فاتح زي ما انتم شايفين اهو. اما التاني المنقار غامق مصفر، والمنقار اصغر، والمنقار مصفر، واللون بتاعه مدي اللون البرتقاني. ده الشوفان اه، ده الشوفان. اما التاني الفرنساوي البيور. حبيت بس اوريكم الفرق كده واحنا بندخل الاسعار، واحنا بنقول اسعار الفراخ يعني، او اسعار الطيور، فقلنا اوريكم الفرق ما بين ده وما بين ده. اه، واضح في اللون. ده اللون برتقاني، منقار برتقاني تاني مره. البطايه برضو البرتقان اصفر، المنقار لونه اصفر، والبطايه لونها برتقاني. دي البطايه اصفر، والمنقار ابيض وفاتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. صباحكم خير، صباحكم رضا، صباحكم معطر بذكر الله. النهاردة الخميس 16 ديسمبر. أسعار الدواجن النهاردة فعلا مفاجأة في الأسعار. بعض الأسعار نزلت معايا النهاردة، وفي النهاردة ارتفاع شديد في أسعار البيض البلدي. سعر الطبق بيفرق حوالي 5 ل7 جنيه. هنشوف اسعار البيض في اخر الفيديو. لكن قبل ما ندخل على محتوى الفيديو، شجعوني انزل لكم دايما فيديوهات اسعار. عايزه اقول لكم ان سعر الابيض النهارده، الكتكوت الابيض النهارده اهالي او معامل عامل 6 جنيه، وشركات اعلى سعر عندي 8 جنيه. ولما بقول عندي، عشان انا بنزل لكم اسعار اللي انا بنزل بيها يوميا او ببيع بيها يوميا. سعر الكتكوت الابيض النهارده اهالي عامل 6 جنيه، شركات انضف انواع عامل 8 جنيه. سعر الكتكوت البلد الحر اللي قدامكم ده، اللي في ايدي ده بلد حر. سعر الكتكوت البلد الحر النهارده عامل 2 جنيه ونص، يعني ال4 ب10. سعر الكتكوت المشعر النهارده عامل 3 ونص، وبالحقن بيزيد نص جنيه، يعني بيعمل 4 ل4 وربع بالكتير بالحقن بالتمريك. لكن من غير حقن عامل 3 ونص. سعر الكتكوت الساسو النهارده عامل 4 جنيه، الساسو العادة. الساسو الشفر النهارده عامل 6 جنيه. سعر الكتكوت الفيومي النهارده عامل 4 جنيه. سعر الكتكوت الجميزة النهاردة للبيضة عامل 4 جنيه، وسعر الكتكوت الجميزة الأصلي عامل 5 جنيه ل5 ونص. طبعا سعر نزل، طبعا سعر الكتكوت الجميزة نزل. سعر كتكوت السمان النهاردة واللي كان موجود عندي عامل 175 قرش. وسعر كتكوت الرز النهاردة على وشه عامل 5 ل5 ونص. سعر فرز الديوك عامل 8 ونص. سعر الرومي النهاردة عمر يوم عامل 16 ونص، الرومي البلدي والرومي البرونزي نفس السعر النهاردة عامل 16 ونص عمر يوم. الرومي الأبيض النهاردة عامل 125 ل150 حسب الوزن وحسب العمر. ندخل على أسعار البط النهاردة. سعر البط المسكوفي عامل 15 جنيه، الار 41. سعر البط المسكوفي الخليط عامل 12 جنيه للبطة. سعر البط البلدي عامل 10 جنيه البطاية. سعر البط المولر المحلي النهاردة عامل 15 جنيه برضو. النضيف، لكن بيبقى فيه مخلط، يعني ناس بياخدوا البط يا جماعة الشرشيري أو المجنس وبيقولوا عليه مولر، فبيبيعوه ب10 جنيه الواحدة. سعر البط الفرنساوي البيور اللي رفع جدا النهاردة، وصل من 10 ل10 ونص ل11 جنيه كمان. الشروفان النهاردة عامل 7 جنيه. البكيني العادة النهاردة عامل 5 ل5 ونص. ده البكيني العادة. أما الشروفان طبعا أحسن منه 1000 مرة، بيفرق 1.5 جنيه عن سعر البكيني العادة. ندخل على سعر كيلو اللحم الأبيض النهاردة. سعر كيلو اللحم الأبيض النهاردة تنفيذ 25، وبتباع طبعا في المحلات أعلى 2 جنيه 27. تنفيذ الساسو النهاردة 31، وبتباع برضو أغلى 2 أو 3 جنيه، بتباع 33 و34 في المحلات. سعر الكيلو الفراخ الفيوم النهاردة أو الرزي 34 تنفيذ، وبنباع بره 36 38. سعر كيلو الفراخ البلدي الحر او البلدي المشعر النهارده عامل 40 تنفيذ، يعني بيتباع بره 42 ل43. طبعا فراخ الفلاح يا جماعه، ناس بتسالني عليها، الكيلو بيطلع ب45 جنيه، يعني الفراخ التربيه البيتي كيلو بيطلع 45 ل50 على حسب المنطقه وعلى حسب المكان اللي انت عايشه فيه. بيختلف من مكان للتاني، لان بيبقى ماشي السعر عندي هنا مثلا 50، فانا ببيع نفس السعر اللي ماشي عندي. تمام، ماليش علاقة بالبورصة بقى في الحاجات الفلاحة دي. سعر كيلو البط المسكوف النهاردة عامل 42 جنيه، وطبعا في ارتفاع اهو.
سعر كيلو البط المولر النهارده عامل 38 ل 40 جنيه. سعر كيلو البط الفرنساوي النهارده عامل 30 جنيه. وسعر كيلو البط البلدي او السوداني النهارده عامل 50 ل 55 جنيه. على حسب برضو السوق عندك، عشان زي ما قلنا كده الحاجة الفلاحي البط البلدي ملوش بورصة اصلا، احنا اللي بننزله السعر بتاعه. تعالوا كده نشوف اسعار الحمام. سعر جوز الحمام النهارده للاكل بيبدأ البلدي بيبدأ من 45 ل 50 جنيه. سعر جوز الحمام النهارده للتربية بيبدأ من 60 جنيه. في طبعا بلدي تقيل، يعني بيقولوا عليه بلدي لكن هو بلدي تقيل، فبيرفع سعره شوية، بيوصل لحد 70 و75 جنيه لأنه بيبقى مهجن مش بلدي خالص. سعر كيلو الأرنب النهاردة عامل 38 ل 40 جنيه. وسعر كيلو الرومي الأسود النهاردة أنا اتفاجئت إن في ناس كتير بيكلموني لما نزلت السعر امبارح. سعر كيلو الرومي الأسود النهاردة اعتبر ماشي عندي هنا 50 ل 55 جنيه. لقيت ناس بيقولوا احنا شاريينه ب60 و ب70 جنيه. زي ما قلت لكم كده الحاجات دي اللي هي بيتلعب فيها في الاسعار، يعني الاهالي بياخدوا غير التجار. هو تجاري واقف ب50 ل 55 جنيه، انت بقى بتبيعي انت وشطارتك فيه، او انت حسب السوق اللي ماشي عندك. كيلو الرومي الابيض النهارده عامل 45 جنيه الكيلو. طبعا برضو ده تنفيذ او سعر تجار. ندخل بقى على اسعار البيض. وسعر طبق البيض البلدي نزل جدا النهارده. سعر طبق اسفه ارتفع جدا النهارده. الطبق رفع حوالي من 5 ل 7 جنيه. سعر طبق البيض الأحمر النهاردة عامل 45 ونص 45 ونص ل 46. سعر طبق البيض الأبيض النهاردة عامل 42 ونص ل 43. طبعا البيض الأبيض بيبقى أقل شوية من الأحمر. تعالوا بقى نشوف سعر البيض. سعر طبق البيض الأبيض النهاردة أو البلدي النهاردة وصل لحد 57 جنيه. سعر طبق البيض الابيض النهارده 57 جنيه. مطلعينه من عندنا 55 بصراحه، لكن كلموني الناس زملاتي يعني او ناس اصدقاء قالوا لي احنا مطلعين لتجار على 57 جنيه. فهو ماشي من 55 ل 57. مفيش حد يبيع طبق البيض الابيض او طبق البيض البلدي اقل من السعر ده سعر بورصه، وكمان بيجي التاجر ياخده من قلب المكان. يا رب الفيديو يكون عجبكم، اضغطوا لي لايك وشير